من شاء فليؤمن ومن شاء فليهدنا نجد بالشاقل تبعيدني من شاء فليؤمن ومن شاء فليهد عنا شقيان رد لا ينسني من شاء فليؤمن ومن شاء فليهدنا خبزاني ظهرت منهنيا ويكا فلو من روضة من يا سمرا سعادتنا آسف يدقى جرت فتلاقى وأنيس وأمسي أتقى منني ولأن صدق يا مريد فلا تزل تمسي وتصبح شاكرا للمؤمن وإذا مرت على عهبة فلتقل يا قوم كلكم يقول عيادني وإذا مرت على عهبة فلتقل يا قوم كلكم يقول عيادني وإذا مرت على عهبة فلتقل يا قوم كلكم يقول عيادني الحمد لله الذي أتى إلى شيخي رحمه الله نور العيون الحمد لله الذي أتى إلى شيخي رحمه الله نور العيون لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله